ده شكل النيل من البلكونه. وده كده قدامنا كومباوند ابراج الخليج. كده هنشوف بقى الشارع من تحت. شارع عريض ومسافر. احنا كده واخدين نصيب، شارع جانبي وشارع رئيسي. وادي النيل كامل من البلكونه. بلكونه عريضه وكبيره. شباك الومتان. كده هنخش على اول اوضه الشقه. شارع سرير مستريح وشباك باصص على الكومباوند. وبرضه النيل. ادي كومباوند. ادي الشارع من تحت. زي ما شايفين الشقة الأوضة واسعة. كده هنمشي. دي بقى طرقة التوزيع. هنخش على باب الشقة. ده باب الشقة وجنبيه على طول المطبخ. بعد باب الشقة خش تشوف الريسبشن قدامك على طول. الريسبشن طبعا كبير، واخد أكتر من قطعة. الموتيل بعرض الصالة الريسبشن كله. وبرضه قدامك أبراج الخليج. وبرضه شايف إن هنا الحمام التاني. ده الحمام الضيوف. نخش بقى نشوف الأوض التانية. هما 3 أوض. دي الأوضة التانية.
ده الحمام. باب الأوتيل. ودي الأوضة الأخيرة. ده باب الشقة. ده الأسانسير. باب الشقة من هنا.